جربتهم كامل كي هذا كي هذا كي هذا زعما الكحة والحساسية، وليت نعتمد على الزيت بالثوم. فوالا دوك تقولوا لي انتم علاش كحل. اذا يهمكم الامر ان شاء الله كتبوا لي في التعليقات، اكيد حنعطيكم الوصفه بالتفصيل ان شاء الله. والبصل فوالا كما راكم تشوفوا نخلوه ليله كامله يبات حتى يطلق الماء تاعو، مع واحد المكون اكيد اللي نضيفو انا باه يجبد كامل هذاك الماء يولينا سيرو الطبيعي. فوالا كما راكم تشوفوا. دونك هذا وين درتو نخليه ليله كامله، خلطته اكيد مع المكون اللي درتو، نخليه ليله كامله يطلق الماء تاعو ونصفيه نديرو في القرعه تاع السيرو نشربو كل صباح على الخوا، كل الليل قبل ما يرقد وليدنا.